السلام عليكم اخواني الطلبه ومرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه الشابيتر نيميرو 4 كلاسيفيكاسيون بيريوديك اي بروبريتي دي زيليمون. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشوفوا اول بارتي اللي هي كلاسيفيكاسيون بيريوديك دي زيليمون. بالنسبه للطابلو اللي قدامنا هو تنسميوه طابلو بيريوديك ولا تنسميوه طابلو دو منديلييف نسبه الى العالم منديلييف اللي قدر انه يجمع لنا لي زيليمون شيميك كاملين في هذا الطابلو بواحد الطريقه اللي ذكيه، بواحد الطريقه اللي جد رائعه غادي نتعرفوا عليها. اول حاجه غادي نتفاهموا عليها في الطابلو بيريوديك هما بعض المصطلحات اللي غادي نبقاو نخدموا بهم. اول حاجه هو فاش نكون خدام في الطابلو بيريوديك ديالي كنكون نقرا، الا كنت كنقرا هكا يعني في هاد لي لين كنكون نهضر على لين ولا كنكون نهضر على بيريود. يعني هذا كنسميه لين ولا بيريود. بالنسبه لهاد لي لين ولا لي بيريود كنعرفوهم ب 1 2 3 4 5 6 7 لحد الان تقريبا في الطابلو بيريوديك واصلين ل 7. شنو هما هاد لي نومبر؟ هادو لي نومبر كوانتيك برينسيبال اللي هما n égale à 1, n égale à 2, n égale à 3, n égale à 4, n égale à 5, n égale à 6 و n égale à 7. يعني في الطابلو بيريوديك عندنا 7 لين، حقاش تقريبا هادو هما لحد الان واصلين تقريبا n égale à 6. فاش كنكونوا نهضروا في الطابلو بيريوديك يعني الا بغا يوصف لك مثلا انه كاين هنايا، يعني تيقول لك واش دوزيام لين ولا البروميير لين، تروازيام لين، كاتريام لين ولا يقدر يقول لك دوزيام بيريود، تروازيام بيريود، كاتريام بيريود ولا سانكيام بيريود اكسيتيرا. ثاني حاجه غادي نعرفو هو الا كنا كنقراو هكا، يعني هذا كنسميوه كولون ولا تنسميوه ايضا بجروب ولا تنسميوه ايضا فامي ولا تنسميوه ايضا برونج. هادو كاملين اسماء ديالو بربعه، يعني اما تنقولوا كولون، غونج، جروب ولا فامي. بالنسبه لي كولون شحال عندي من الكولون في الطابلو بيريوديك؟ في الطابلو بيريوديك عندي 18. فينا هما عندي كنرقمهم على هاد الشكل، الترقيم خصنا نتفاهموا عليه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. نجي لهنا نكمل 13 14 15 16 17 اي 18. يعني 18 كولون اللي عندي في طابلو بيريوديك. يقدر يجيوك دي كيسيون دو كور في هادشي، يعني انه يقدر يسولك شحال عندك من كولون في الطابلو بيريوديك، ولا يقدر يسولك لحد الان شحال واصلين من لين في الطابلو بيريوديك. بالنسبه للاول اليمون اللي عندنا في الطابلو بيريوديك، اول اليمون اللي عندنا في الطابلو بيريوديك هو الهيدروجين، الزاد ديالو ايكال ا 1. تيتبعو الهيليوم، الزاد ديالو ايكال ا 2. كيتبعو الليثيوم، الزاد ديالو ايكال ا 3. كيتبعو لو بيريليوم، الزاد ديالو ايكال ا 4. كيتبعو لو بور، الزاد ديالو ايكال ا 5. هنا كيتبعو الكربون، الزاد ديالو ايكال ا 6. هنا الازوت يعني الزاد ديالو ايكال ا 7. الاكسجين الزاد ديالو ايكال ا 8. الفليور الزاد ديالو ايكال ا 9. وعندنا النيون الزاد ديالو ايكال ا 10. الا لاحظتوا معايا مزيان في الطابلو بيريوديك كنلاحظوا انه كنبداو غاديين بالنيميروطاسيون، يعني بحال قلتي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 حنا غاديين. يعني هنايا شنو في الطابلو بيريوديك مسيو منديلييف اعتمدنا في الكلاسيفيكاسيون ديالو على الزاد، يعني تنبداو من الزاد اللي صغير، يعني اصغر زاد عندنا هو زاد ايكال 1 حتى لاكبر زاد اللي هو اون جي.
اللي تنسميوه الاسم ديال او جي هو اورغانيسون. الزد ديالو ايكال ا 118. يعني لي زيليمون اللي عندي هنا في الطابلو بيريوديك كاملين، شحال من اليمون؟ عندي 118 اليمون لحد الان. اللي واصلين لي دابا هو هذا اخر واحد اللي عنده في الطابلو بيريوديك هو لوغانيسون. يعني هنايا عندي 118 اليمون في الطابلو بيريوديك ديالي. الطابلو بيريوديك كيبدا ليا بالهيدروجين زاد ايكال 1 كيوصل لينا حتى 118. يعني كنبداو غاديين بواحد الترتيب بحال قلتي ديال الارقام. يعني تخيل معايا انه جا في واحد ليكزارسيس في ليكزامان ولا في التيدي وقال لك مثلا اعطيني، ولا قال لك مثلا on considère le 17e élément du tableau périodique. Le 17e élément du tableau périodique شنو هو؟ يعني ان الزاد ديال هذاك ليليمون ايكال ا 17. فوالا. الا قال لك مثلا le 28e élément du tableau périodique. Le 28e élément du tableau périodique شنو هو؟ يعني ان الزاد ديالو شحال؟ راه 28. حيت تيجيو بحال هاد لي زانديس والطلبه ما كيعرفوش ليهم، كيخليوها يعني كدير كيقدر يكون كاتبها ليه بالحروف كتكون مكتوبه، كيعطي لو 28 كتكون مكتوبه بالحروف، ما كيدي فيها، ما كيجي في التمرين كيبقى يقلب هو على الزاد. هو الزاد غادي تجبدو من هنايا. الحاجه الثانيه باش كيتميز ليا طابلو دو منديلييف، باش كيتميز انه هاد التوزيع ديال العناصر دار لنا حتى على حساب لا كوش دو فالونس. كنسميوها كوش دو فالونس، ولا كنسميوها كوش دو بيريفيريك، ولا كنسميوها كوش اكسترن. يعني عندنا كوش دو فالونس، تنسميوها ايضا كوش اكسترن، وكنسميوها ايضا كوش دو بيريفيريك. شنو كتعني لنا هاد كوش دو فالونس لا كوش اكسترن ولا كوش دو بيريفيريك؟ يعني تكون عندنا مثلا واحد ليليمون هنايا، غادي ناخذ واحد ليليمون اللي هو بسيط اللي هو لو بيريليوم. هنا عندنا مثلا هنايا ان ايكال 1، وعندنا هنا كوش ان ايكال 2. في ان ايكال 1 عندنا 2 الكترون، حيت عندنا لو بيريليوم الزاد ديالو ايكال 4، كنديرو 2 بوين 1 اس 2 2 اس 2. الا خديت عندي الكوش الاولى هي هاد، الكوش الاولى هي هادي، الكوش الثانيه هي هادي، يعني ان اس 2 يعني عندي 2 الكترون في الكوش الاولى ها هما. بالنسبه للكوش الثانيه 2 اس 2 يعني عندي هنايا الكترون هنايا في ان ايكال 2، عندي الكترون هنايا في ان ايكال 2. فوالا. يعني هنايا فين هي لاكوش اكسترن؟ هي هذه اللي على برا، يعني هذه هي لاكوش دو فالونس لا لاكوش دو بيريفيريك ديالي، يعني هي اللي كتكون عندها ان كبيره. ان كبيره هي كوش دو فالونس. بالنسبه الى بغيت نحيد واحد الالكترون بطبيعه الحال في ليطا غازو، نقدر ندير ليونيزاسيون لهاد لاطوم، ندير واحد البروميير ايونيزاسيون. شنو كندير؟ كنجي كنعطي واحد لينيرجي الكتريك ولا تيرميك ولا كيما غيكون النوع ديالها، كنعطيها لهاد الالكترون. هاد الالكترون شنو كيدير؟ كيمشي لنا ليطا الان فينال، ان طون فيغ لانفيني، كتوقع ليا ليونيزاسيون يعني كيخوي بلاصتو. يعني الالكترون الا بغيتو يمشي خصني ناخدو ديما من هاد الكوش دو فالونس، ما يمكنش ليا ناخدو من هاد الكوش انترن. يعني ان ايكال 1، هاد ان ايكال 1 كنقولوا انها بروتيجي بار لا كوش ان ايكال 2. فوالا. كنتمنى تكونوا فهمتوا لا كوش دو فالونس. يعني شنو هي كوش دو فالونس؟ غنحيدو حتى هاد ان بلا ما نبقاو نكتبوهم هنا، سواء تنديرو 1 2 3 4 ولا تنديرو ك ال ام ان او بي وغادي. بالنسبه لهنا كوش دو فالونس لا كوش دو بيريفيريك سي لا كوش
de nombre quantique principal n le plus élevé. هذه هي لا ديفينيسيون ديالها دون ليطا فوندامونتال. هذه مهمة. فوالا هاد لا كوش دو فالونس خلات ليا ان الطابلو ديالي يتفرق لكات بلوك، 4 ديال لي بلوك. حيدو هادي 4 ديال لي بلوك كيتفرق ليهم. البلوك الاول هو هاد لي دو كولون الاولين، هذا البلوك الاول كنسميوه اس. البلوك الثاني هو هذا في سي الكترون سي كولون، هو هذا جروب بي. بالنسبه للجروب دي هما هاد لي دي كولون، وهذا جروب دي. البلوك دي عفوا. بالنسبه للبلوك اف هو هذا. انا نبينو لكم حتى ندير، المهم ما عليناش. المهم غادي نبينو لكم هنا. هاد البلوك اف منين جناه من هنا، من هاد الطابلو هذا خرجناه. يعني هاد البلوك هذا اللي كيبان لكم هنايا وخرجناه من هنا فيه دو لين. يعني كان في الاصل كان هنايا، حنا خرجناه جناه لعاد خو خرجناه لهنا باش يبان. فوالا حيت هنا شنو كتلقاو؟ هادي وهاد الخانه كتلقاوهم بحال هكا. فاش في الطابلو بيريوديك، عفوا في الطابلو بيريوديك الا خديتوه من جوجل غادي يبان لكم انه مكتوب على هاد الشكل. كتلقى بادي من ال ا، كتلقى بادي حتى ليتيسيون هكا، وكتلقى الخانه هادي اللي تحتو كتلقى فيها ا سي حتى لورينسيون ال ار. ولا كتلقى بصفه عامه كتلقى هنايا ال ان، وكتلقى هنا ا سي. هنا شنو تيقصد لك هنايا؟ هنا كيقصد لك ان لا فامي ديال لونطانيد. يعني هاد ال ان راه فيها من ال ا حتى ال اي. يعني هنا كاينه 14 اليمون هما اللي كاينين هنايا. يعني كيبداو ليا من ال ا حتى ال اي، من لونطان حتى ليتيسيون. وعندنا من لاكتينيوم حتى لاورينسيوم كتلقى هذه مكتوبه اس هنايا، يعني لي زاكتينيد. هادو كنديروهم هنايا. يعني تيبدا من لاكتينيوم اس سي تا هو كنرمزو ليه اس سي حتى لاورينسيوم ال ار. فوالا دابا راه بانو، دابا راه مزيان. يعني هاد لي دو لين راهم كانوا داخلين هنا. يعني هنا شنو غادي نديرو؟ يعني غنحيدو هاد اف. يعني هذا شمن لين؟ هادي راه ان ايكالا 6 وهادي ان ايكالا 7. يعني هذا البلوك اف. فوالا شحال في البلوك اف من كولون؟ فيه 14 كولون. رانا ناخدو واحد مثلا غادي ناخدو واحد ليليمون اللي هو ناخدو هنايا مثلا عندنا الكالسيوم. الزد ديالو ايكال ا 20. الا درنا لي ستركتور الكترونيك ديالو غتجينا 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2. يعني هكا. بالنسبه الى بغينا لا كوش دو فالونس ديالو هي هادي. ما عندي هنا 20 الكترون. لا كوش دو فالونس هي هادي. يعني كتكتب لينا هنا كنقولوا ان البلوك اس كيتكتب لينا على شكل ان اس اكس avec x égale 1 ou 2. فوالا 1 و 2 يعني على حساب يعني على حساب الكولون فين كاين. الا كان في الكولون هذا غادي نعطيو 1، كان في الكولون هذا غادي نعطيو 2. بالنسبه لان راه هما هادو 1 2 3 4، يعني على حساب اش من كوش. مثلا هنا الهيدروجين الزد ديالو ايكال 1. الا درنا ليه لا ستركتور الكترونيك ديالو غتجينا ان اس 1. يعني كيتكتب ليا على شكل ان اس 1.
يعني ان ايكال ان. رانا دابا البلوك بي غناخدو من واحد ليليمون، ناخدو مثلا لوكسيجين، الزاد ديالو ايكال 8. الا درنا لي ستركتور الكترونيك ديالو غتجينا على 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 4. بالنسبه للكوش دو فالونس ديالو هي هادي، يعني هنايا غادي هاد لا كوش دو فالونس هي كتعطيني في بي، يعني ان بي غتولي تكتب ليا على شكل ديال ان اس 2 ان بي اكس افيك اكس ايكال شحال 1 2 جيسكا 6، حيت عارفين ان بي ما يمكنش تفوت اكثر من 6 ديال لي زيليكترون. هادو اكس على حساب اش من كولون في البلوك بي، واش على حساب كولون 1 ديالها ولا 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6. فوالا. بالنسبه ناخذ دابا واحد ليليمون في الدي، غادي ناخذ مثلا لو فار. لو فار شحال عندي فيه؟ الزاد ديالو ايكال 26. الا درت ليه لا ستركتور الكترونيك ديالو غتجيني 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3 دي شحال 6. فوالا. هنا بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل في ستركتور الكترونيك يرجعوا الفيديو اللي قبل باش يشوفوا شنو تنديروا دابا، باش يعرفونا شنو تنديروا. ها هو هنا هذه هي الكوش دو فالونس ديالي، يعني اللي عندها ان كبيره هي 4 غادي نجي وغادي ناخذها هكا، يعني 4 اس 2 3 دي 6. غادي يعني ستركتور الكترونيك بالنسبه للدي ولا لا كوش دو فالونس بالنسبه للدي غتولي تكتب لي ديما على هذا الشكل اللي هو اون جينيرال ان اس 2 ان موان 1 دي اكس. بالنسبه لاكس هنايا ايكال هي 1 2 3 جيسكا 10، حيت عارفين دي مكنش تفوت ليا دي الكترون. بالنسبه ل 10 راه على حساب اش من كولون فين كاين هو هنايا. غير هو الترقيم ديال لي كولون راه كيبدا من هنايا، يعني من 1 حتى ل 18. غادي نشوفوا كيفاش ممكن نخرجوا الاحداثيات ديال كل اليمون. عندي واحد الاليمون كيفاش نقدر نطيح في هاد الاحداثيات بلا ما يكون عندي طابلو بيريوديك بلا والو. الا طلب مني اللين والكولون ديالو وحتى البلوك نقدر نخرجهم بطريقه سهله. دابا ناخذوا واحد مثلا ناخذ واحد الاليمون اللي عندنا هنايا بحال ال ا، يعني لونطان. هاد الاليمون كنحيدو هادو. بالنسبه لونطان ال ا الزد ديالو هذا الزد ديالو ايكال 57. 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 2 3 بي 6 4 اس 2 3 دي 10 4 بي 6. هنا عندي 5 اس 2 4 دي 10 4 بي 6. هنا عندي 6 عفوا هنا 5 6 اس 2 4 اف 1. يعني غنحسبوهم 2 2 هنايا عندنا غير باش متبقاوش تلفوا بزاف. هنا عندنا هاد لي زيليمون اللي هنايا ها هما كاملين اللي قبل من 3 دي راهم 20 دي، يعني بهاد 10 اللي في الدي يعني هي 30 6 36 38 48 ولا 48 الا زدنا عليها 6 غتعطينا هي 54 56 57. فوالا. يعني كوش دو فالونس ديالي غادي ناخذ ال الكبيره هي هذه، يعني وغادي نجر. فوالا. يعني الكوش دو فالونس ديال هذه كتكتب على شكل 6 اس 2 4 اف 1. يعني اون جينيرال بالنسبه لهاد البلوك غادي يكون يتكتب ليا على شكل ديال ان اس 2 ان موان 2 اف اكس اكس ايكال 1 2 3 جيسكا 14، حيت عارفين اف ما يمكنش تفوت
اكثر من 14 الكترون. 14 يعني هادو على حساب اش من كولون فين كاين انا. بالنسبه واحد ليليمون اللي عندنا فيه واحد المشكل اللي تيبرزت شويه الدراري هو الهيليوم. الهيليوم ا زد ديالو ايغال ا 2، ستركتور الكترونيك ديالو هي 1 اس 2، يعني كوش دو فالونس ديالو هي هادي. الا كان هكا يعني فين خصو يكون ان ايغال 1 ها هي، بالنسبه ل 2 يعني خصو يكون ليا تقريبا هنايا، خصو يكون هنا. هو راه في الاصل خصو يكون هنا، ولكن حنا علاش كنحطوه ليا، علاش كنحطوه هنايا؟ كنحطوه هنا حقاش ان غاز غار. داكشي علاش كنديروه هنا، يعني كنجيبوه عند لا فامي ديالو. لي غاز غار اللي عندنا هما هادو باستثناء لوغانيسون، لما هادو كاملين راهم دي غاز غار. داكشي علاش كنجيبو الهيليوم لهنا. اما بالنسبه لاكوش دو فالونس ديالو راه ما عندها حتى علاقه بهادي، يعني ما عندهاش علاقه بهاد لاكوش دو فالونس ديال البلوك بي. هو كينتمي للبلوك اس، ولكن حيت غاز غار كنجيبو لهاد الكولون. دابا باش يعطيني واحد مثلا عطاني واحد ليليمون وعطاني الزاد ديالو، قال لي خرج ليا ستركتور الكترونيك ديالو ولا عطيني لا كوش دو فالونس ديالو، راه ساهله. ولكن فاش كيجي وكيطلب منك تعطيه الاحداثيات ديال يعني لي كوردوني ديال هذاك ليليمون في الطابلو بيريوديك، شنو كنقصد بلي كوردوني؟ يعني كيطلب منك اللين والكولون، وكيطلب منك حتى البلوك. يعني كيفاش غادي دير ليهم؟ دابا داكشي اللي غادي نشوف. غنحيدو هادشي، نحيدو حتى هادو، نخليو غير هادي غادي نحتاجها، نخليو داكشي. بالنسبه فاش كيطلب منك اللين ولا الكولون، عندنا واحد المجموعه ديال لي غولاسيون اللي بصح. اول حاجه كنجي كنقسم الطابلو بيريوديك ديالي، كنقسمو من هنايا، يعني هكا. هاد لي 3 لين بوحدهم وهاد لي 4 لين بوحدهم، هاكا. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نديرو جوج الحالات، ان انفيريور ايغال ا 3، يعني ان ايغال 1 ولا 2 ولا 3، و ان فاش غتكون عندنا سوبيريور او ايغال ا 4. فوالا، ولا حنا نحيدو هادي، يعني ان ستريكتومون سوبيريور ا 3 باش يبقاو لنا مزيانين. دابا هنا في الحاله الاولى الا كنا في ان انفيريور ايغال ا 3، يعني راه هنايا الفوق. ردوا معايا البال، يعني هنايا شنو هما لي بلوك اللي عندي من 3؟ يعني في 3 بروميير لين عندي شحال من بلوك؟ عندي جوج، اس وعندي بي، ما عنديش دي وما عنديش اف. دابا اس و بي شكون هما لي ستركتور غيكونوا عندي؟ غتكون عندي هادي وتكون عندي هاديك. بالنسبه الى كانت عندي ان اس اكس شنو غادي يكون؟ يعني ان اللين راه باين، اللين هو ان، ما عندي فيه حتى شي مشكل. ولكن بالنسبه للكولون عندي مشكل. الكولون كنرمز ليه بار، يعني غونج، ولا ممكن ترمزوا ليه بالسي ولا باش ما عجبكم، ولا اف فامي، ولا باش ما بغيتي. انا اختاريت ار يعني غونج. هنايا شنو كتساوي؟ كتساوي لنا هي اكس. اش من اكس؟ هي هادي. يعني الا كانت مثلا عندي واحد ليليمون غادي ناخذ البيريليوم سبق درناه، يعني الزاد ديالو ايكال 4. الا درت ليه 1 اس 2 2 اس 2، هادي هي ستركتور ديالو، كوش دو فالونس ديالو هي هادي. الا خديت بغيت نخرج ليه اللين وبغيت الكولون وبغيت البلوك. بالنسبه للين اش من لين؟ ان ايكال ا 2، ها هي خرجتها من هنا، راه ان تنقراها. بالنسبه للكولون اشنا هو ار ايكال ا اكس. اكس شحال هو؟ 2، ها هو، يعني ها هو مكتوب عندي هنايا، ما تندير حتى شي حاجه من عندي. البلوك اش من بلوك؟ هو اللي هذا اللي تتكون لاصقه فيه هاد الاكس، يعني هو اس. انا خرجته. راه نشوفوا دابا الحاله الثانيه اللي ممكن نطيح فيها ديال البلوك بي. هذا يعني تتكتب لي على شكل ان اس 2 ان بي اكس.
غتكتب لي على هذا الشكل. هنا ار شنو تتساوي؟ ار ايكال 12 بلس اكس. حاولوا تعقلوا عليهم، راه بساط ماشي شي حاجه اللي صعيبه. مثلا غادي ناخذ واحد ليليمون، ناخذ دابا الفليور. الفليور زاد ديالو ايكال 9. فوالا الا بغيت ستركتور ديالو هي 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 5 باش تكون عندي 9. يعني ستركتور لا كوش دو فالونس ديالو هي هادي. الا خديت هاد الكوش دو فالونس يعني بغيت نخرج منها اللين، نخرج الكولون ولا الغونج ونخرج البلوك. بالنسبه للين ان ايكال شحال؟ راه 2 ما عندي فيها حتى شي مشكل. باش ما تلفوش باش ما تخالطش مع هادشي اللي جاي، ديما قراو هذيك اللي حدا الاس، ها هي 2 ان راه باينه. بالنسبه للكولون ار ايكال شحال؟ ار راه كتساوي لينا هي 12 بلس اكس، يعني هي 12 بلس اكس شحال عندي هنا؟ هي 5، يعني ايكال ا 17. الا خدينا البلوك، البلوك راه هو قلت لكم لاصقه فيه اكس، يعني هو الاخراني، هو داك هو السكوش الاخرانيه كاع اللي كتبقى لكم، هذيك هي البلوك، يعني هي هذه بي. راه دابا نشوف واش هاد الكوردوني صحاح. اللين عندنا ان ايكال 2 هو هذا. بالنسبه للكولون ار ايكال 17، ار ايكال 17 هو هذا، يعني هاد ليليمون ديالي فين جاني، يعني هذا التقاطع بين ان ايكال 2 و الكولون 17 غيجيني ليليمون ديالي هنايا. ندوزو دابا الحاله الثانيه، هي هذه. دابا سالينا مع هذه، راه نشوفو دابا هذه ان ستريكتومون سوبيريور ا 3، يعني هنايا ان ايكال 4 ان ايكال 5 ان ايكال 6 ان ايكال 7. هنا ستركتور ديالي على تتكتب اون جينيرال بصفه عامه، يعني ان اس اكس ان موان 1 دي ايكغيك ان بي زد بصفه عامه. هنا في هذه الحاله شنو كتكون تتساوي لنا ار؟ بالنسبه لار هنايا راه كتساوي لنا هي اكس بلس ايكغيك بلس زد، هما هادو اكس ايكغيك زد. ناخذ واحد ليكزامبل. ليكزامبل اللي غادي ناخذ دابا من البلوك بي. مثلا غادي ناخذ اليود. بالنسبه لليود الزد ديالو راه كبير، الزد ديالو ايكال 53. الكونفيغوراسيون ستركتور الكترونيك ديالو غادي نحتفظ على هذه، ما غادي باش ما نتعطلوش. هنا عندي حتى 3 دي، هنا عندي 30 36 38 48 48. الا زدنا عليها 6 يعني غتعطينا هي 54. غادي نقصوا واحد الواحد باش تبقى لنا 53، يعني غادي نديرو 5. الا خديت هذه الكوش دو فالونس اللي عندي هي هذه. دابا هاد ليليمون بغيت ليه اش بغيت اللين، غنحيدو هادي باش متبرزطناش صافي. دابا بغيت اللين، بغيت الكولون وبغيت البلوك. اللين ان ايكال شحال؟ هو الكبير 5. ديما قراو ماشي اللي حدا الدي، اللي حدا الدي راه ان موان زان. ديما فيما تلقاو هذاك اللي حدا الدي راه ان موان زان، يعني ديما زيدوا عليه واحد، ولا خذوا هذا اللي حدا اس. اللي حدا اس راه ديما تيكون ان. هذا 5. بالنسبه للكولون اش من كولون؟ يعني هو ار. اش من ار؟ هنا عندي ان ايكال 5، يعني كيدخل ليا هنايا غادي نطبق عليه هاد ار، يعني اكس بلس ايكغيك بلس زد. شحال اكس؟ 2 بلس ايكغيك هي 10 بلس زد هي 5 ايكال 17. بالنسبه للبلوك اش من بلوك اللي عندي؟ البلوك هو هذا اللي كنقرا الاخراني ديما، هو بي. دابا باش خرجت لنا البلوك بي غادي تقول لي كيفاش هذيك كانت فيها
البلوك بي قبيله قلتي لنا كوش دو فالونس ديالك تخرج على داك الشكل، دابا خرجت لنا على هذا الشكل عادي. بالنسبه لهادي غادي نرجعوا هاد 4 دي 10 حقاش هادي ساتوري، يعني هاد لاكوش ساتوري غادي نرجعوها لهنايا حدا 4 بي 6، وهاد 5 اس 2 غترجع حدا 5 بي 5. هنايا علاش درناها هادشي ما غاديش تفهموا. بالنسبه للناس اللي غادي يكملوا في الشيمي غادي يقراوها في الشيمي دو كورديناسيون، علاش اننا كنرجعوا، علاش كنهزوا هادي وكنرجعوها لهنايا وما كنحافظوش على لا ريغل دو مسيو كليشكوفسكي. دابا ارانا ليليمون ديالنا اللي هو اليود، لين ايكالا 5، يعني هاد اللين هادي الكولون ايكالا 17، ها هو لين 5 هو هذا غادي معاه كولون 17، يعني هنايا ها فين كاين الاليمون ديالي. فوالا انا حطيتو دابا في الطابلو بيريوديك. ناخدو واحد ليليمون دابا اللي شويه عنده الزاد كبيره اللي هو لو تانغستان، كنرمزو ليه بدبليو، غادي نديروه هنايا باغ اكزومبل. هنا فين تيكون هنا بالضبط، يعني هنايا غادي نحتفظوا على هاد ستركتور الكترونيك، غادي نبدلو غير هادي باش ما نضيعوش الوقت ديالنا. تنغستان هنايا غتكون عنده 74، هذا مبقاش يكتب مزيان، شوفوا هذا 74. بالنسبه لهنا عندنا الا مشينا وشفنا هادو، يعني عندي حتى لهنا 30 36 38 48 53، يعني غادي 53 غادي نكمل دابا، يعني هنايا حتى لهنا عندي 54. 5 بي 6 غادي نجي لهنايا غتعطيني هي 6 اس 2 4 اف 14. هنايا 5 دي غنجي نحسب هنا قلنا 54 اللي غتعطينا هنايا 54 56 الا زدنا عليها 14 غتعطينا هي 70 شحال بقات لنا؟ يعني بقات لنا 4 على 74. فوالا يعني هذا غاد فين هي لا ستركتور الكترونيك لا كوش دو فالونس ديالو. كوش دو فالونس هي هذه، يعني هنايا دابا غادي نجي نخرج اللين نخرج الكولون. ها هما عندي هنايا عندي اللين، اش من اللين هو اللي حدا اس، قلنا ان ايكالا 6، ما ناخدش هذا اللي حدا اف، ديما عرفوا انه ان موان 2. بالنسبه لاغ يعني اش من اغ اللي غنطبق هذه حقاش ان راه كتدخل لي هنايا ان راه ستريكتومون انفيريور ا 3، يعني اغ ايكالا اكس بلس ايكغيك بلس زد، اكس بلس ايكغيك بلس زد. فين هي اكس 2 بلس ايكغيك هي 4، يعني ديما زد ايكالا 0 ما عندناش، حقاش هنايا بي عاد غتجي 6 بي 0، يعني هادي راه ما كايناش، يعني 0. بالنسبه لهاد 14 راه ما كنهزوهاش. شنو اش داير لكم في الغولاسيون هنا؟ داير لك اس اكس دي ايكغيك بي زد، يعني ماشي تجي وتحسب تاخد ديال اف ما دخلناهاش. يعني هنايا اش من كولون يعني 6. انا غنجي دابا وغنشوف واش هادشي صحيح عندي، واش هادشي هو هذاك عندي ولا لا. بعدا نشوف البلوك هو دي، ها هو. الا جيت لهنايا عندي ان ايكالا 6 هو هذا الكولون 6 راه هو هذا، يعني هو هذا ليليمون ديالي بصح. دابا سالينا مع الكلاسيفيكاسيون، يعني باش نحطو واحد ليليمون ولا نعطيو لي كوردوني ديالو ولا نعطيو كوش دو فالونس ديالو، سالينا معاه. دابا غادي نجيو وغادي نشوفو لي فامي دي ميتو. بالنسبه للطابلو بيريوديك ايضا احترم لينا التوزيع ديال لي ميتو، يعني لي ميتو جمعهم لنا فواحد البلاصه ولا نو ميتو جمعهم فواحد البلاصه. هنايا عندك بحال البور، السيليسيوم، الجيرمانيوم، عفوا هذا الجيرمانيوم، بحال لارسونيك ا اس، بحال ليتا اس بي، بحال تولير تي او،
وازيد عليه لاستات ا تي. هذا تقريبا لارسونيك، ما متاكدش منها واش سميتو هي هذيك ولا لا. المهم ما عليناش. بالنسبه لهاد لي زيليمون يعني البور، سيليسيوم، جيرمانيوم، اس، ليتا اس بي، تولير، وحتى لاستات. هاد لي زيليمون كنسميوهم دي سيمي ميتون. هادوك دي سيمي ميتون. بالنسبه لي زيليمون اللي كيجيو فوق منهم، هادوك كاملين اللي غادي يجيو فوق منهم كنسميوهم لي نو ميتون. بالنسبه لهادو اللي تحتهم هادو كاملين كنسميوهم دي ميتون. دابا غادي نشوفو لي فامي دي طابلو بيريوديك، يعني لي فامي دي زيليمون دي طابلو بيريوديك. بالنسبه لي فامي دي زيليمون في الطابلو بيريوديك، عندنا اول فامي اللي هما هادو. هاد الكولون كيتسموا لنا فامي دالكالان. فامي الكالان. بالنسبه للستركتور الكترونيك ديالهم كتكتب لنا على شكل ان اس 1، يعني غير ان اللي كيتغير، ان ايكال 1 ان ايكال 2 ان ايكال 3 غادي. بالنسبه الفامي اللي عندنا ايضا هما هادو. هاد دوزيام كولون كنسميهم فامي الكالينو تيغو. فوالا. هنا لا ستركتور عفوا لا كوش دو فالونس ديال هاد لي زالكالينو تيغو كتكتب لينا على شكل ديال ان اس 2، يعني كيتغير لينا غير ان. حتى هاد ليليمون، حتى الهيليوم قلنا راه عنده هاد الكوش دو فالونس، ولكن راه ماشي الكالينو تيغو، ولكن راه من لا فامي ديال لي غاز غاغ. داكشي علاش كنخليوه هنايا لي غاز، فامي دي غاز غاغ. فوالا. بالنسبه للكوش دو فالونس ديالهم كتكتب لنا على شكل ان اس 2 ان بي 6، يعني كتكون ساتوري. بالنسبه لهاد لا فامي اللي عندنا هنايا في 17 كولون كنسميوهم لي زالوجين. هادو فامي دالوجين، عفوا الوجين. فوالا. بالنسبه للستركتور ديالهم كتكتب لينا على شكل ديال ان اس 2 ان بي 5، يعني كنقص على هذا غير واحد. فوالا ان بي 5. بالنسبه لهاد لا فامي اللي عندنا في 16 كولون هنايا، عندنا لا فامي ديال لي كالكوجين. فوالا. بالنسبه لهاد لا فامي دي كالكوجين كتكتب ليهم ستركتور كوش دو فالونس ديالهم ان اس 2 ان بي 4. عندنا واحد هنايا كنسميو لا فامي دالوجين ولا كنسميوها فامي دو فليور. هنا كنسميو فامي دو كالكوجين ولا فامي دوكسيجين. هذا كنسميو لي فامي دازوت. هنا لا فامي دو كربون وهنا لا فامي دو بور. بالنسبه باقي عندنا واحد هنايا هذا كامل، يعني هذا البلوك دي كامل كنسميهم فامي دي ميتو دو ترانزيسيون. يعني لي ميتو دو فامي دو ترانزيسيون. بالنسبه للكوش دو فالونس ديالهم كتكتب لنا على شكل ان اس 2 ان موان 1 بي عفوا ان موان زد دي
هنا إكس avec إكس égale 1 ولا 2 ولا 3 jusqu'à 10. فوالا. بالنسبة لهاد اللين الأول كنسميوها فامي دي لونطانيد. بالنسبة لهاد اللين اللي هنا تنسميوهم فامي دي زاكتينيد. بالنسبة لليورانيوم راه من هاد لا فامي دي زاكتينيد. بالنسبة دابا الكوش دو فالونس ديالهم كهذا كيتكتب ليا على شكل 6 حيت عنده غير ان هنا ما كتغيرش 6 اس 2 4 اف اكس، وهذا كيتكتب على شكل 7 اس 2 5 اف اكس. بالنسبة لاكس ايغال 1 2 3 جيسكا 14. فوالا. بالنسبة عندي تنسمع لي تيغار. لي تيغار شنو فيهم؟ لي تيغار فيهم لي لونطانيد كاملين بلوس لو سكانديوم بلوس ليتيريوم. هادو دي زيليمون سكانديوم و ليتيريوم تيكونوا عندنا هنايا، يعني هذا ليتيريوم وعندي سكانديوم. هادو راهم تنسميهم لي تيغار، يعني لي تيغار راه داخلين فيهم لي زيليمون دي لونطانيد 14 وفيهم سكانديوم ومعاهم ليتيريوم.